ما عندي زهر. انا جيت عند صاحبتي اللي ساكنة حدا الجرده، وغدا غتحول. غدا عاوتاني غنهز الباليزه ديالي وعاوتاني غنمشي للدار ديالها الجديده. ما عندي زهر والله، وانا ما تنحملش انني نبقى نتحول من دار لدار. يلا فرحان دابا، هذا المنظر الجميل اللي كنشوف فيه ديما ما بقاش نشوف. كنت كنجي عندها بعدا كان كيجيني تأنيب الضمير، كان كيدخل ليا الايمان. دابا نمشي نزهى النشاط وانا ما تنشربش. اللهم بان لي نهضر مع مول الدار نسكن هنا، مرة مرة نطلع على المقبرة والله الله. ولكن عندها الراحة في الدار، بنت الحرام. كاين شي كرواسون، كاين شي كرواسون الحبيبه. دابا ما خصكيش تجلسي معايا بوحدك، ما كاينش المحرم، المحرم ولا ما عرفت شنو. جاي؟ شكون هذا؟ محرم؟ محرم. ناري كان بنتي تيز في اخبارك؟ نسيتي. اه، وليت beau gosse عليك. ناري ملي كان عندي الشعر مغوفل كنت كنبان حداها كي الجده، كي مرا كبيره. والله العظيم كانوا كيتلاقاو ما كيقولوا لها واش ماماك، مع كان شعري طويل وفيه الشيب وهي كتبان صغيرة قدامي، تقول لها واش ماماك، تقول لهم لا الخالة. دابا شوف كنبان cute، دابا كنبان بحال، دابا تولي تباني قدامي بحال sugar mommy. اي baby، تبورش.